هلا والله حبيبي يا أم يزن الغالية، ربي يسعدك يا عمري انتي، بحبك أنا كتير. وليش شو عاملة مانك عاملة؟ تعرفي إنه اليوم أنا بحس الدنيا ما عاد توسعني أبدا، على إنه فرحتي وطمنت عليكي وانتي بخير وما فيكي شيء الحمد لله رب العالمين، ولكن بنفس الوقت زعلان إني ما حكيت معك، أنا ما لحقت الرسائل، كنت بالشغل. ايه بالشغل، صرت كل شوي امسك الموبايل اقول بلكي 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 هلا تفتح، بلكي هيك ما فتحتي. بس يلا معلش، الجايات اكثر من الرايحات، وراح تفتحي وراح نحكي، انا هيك متأكد مليون بالمية. وانا على وعدي لإلك حبيبتي، مستحيل اني انساكي او بعد عنك او اتخلى عنك طبعا، لانه انت لإلي انا وانا لإلك انت. okay، راح نكون مع بعض وراح نعيش الحياة كلها مع بعض. انا بحبك كتير حياتي. بدي تعرفي انه انا لساتني على وعدي لإلك، يعني مستحيل اني اتنازل عن هذا الوعد. انا لإلك انت، هي وعدي لإلك. راح اظل مستنيكي، والله مستعد استنيكي العمر اللي اتفقنا عليه انا وانتي، اللي هو 40. هذا هو اللي انا ماخذ عهد على نفسي اني اصبر لذاك العمر، 40. انا بحبك كثير ومنتظرك، ولا تفكري اني نسيتك، والله ما نسيتك ولا يوم. لو نسيتك يوم او لحظة نسيتك فيها، انا ما بنشر فيديو على التيك توك، على اليوتيوب، ولكن انا كل يوم بنشر، لانك انت كل يوم موجودة. انا بعرف انت كل يوم موجودة باليوتيوب وتشوفي كل شيء، وبحبك. صح ما حكيتي وطمنتي على خالتك مع انه كانت مريضة، ولكن ما في اي مشكلة حبيبتي، انت كمان عندك ظروفك، والله ما في اي مشكلة، بحبك انا. ديري بالك على حالك كتير منيح، لا تشغلي بالك، وضلي ادخلي على اليوتيوب كل يوم كل يوم. okay، وانا بحبك بحبك بحبك. bye bye يا عمري.